السلام عليكم. اليوم نشارك معكم وصفة ديال الكيك يومي واقتصادي ان شاء الله، ونتمنى الفيديو يعجبكم وفرجة ممتعة. ونبداو على بركة الله. في اناء كنوضع جوج بيضات بحرارة المطبخ، ثم كنضيفوا لهم نص كاس ديال سنيدة، ثم تنحركوا هاد العناصر مزيان، كنطربوا البيض وسنيده مزيان حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي هو ابيض. ثم كنضيفوا نص كاس ديال الزيت، زيت المائدة، ثم كاس الا ربع ديال عصير ديال الليمون عفوا، وثم كنضيفوا قشور ديال الليمون. تنحركوا كاع العناصر حتى كتمتزج مع بعضها. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my. من بعد ما كنخلطو مزيان مزيان هاد المقادير هادي، كنحصلوا على واحد العجين اللي ثقيل شوية كيف ما هو موضح في الفيديو. من بعد كنضيفو ربع كاس ديال الماء مغلي، الماء طايب، تنكبوه كنزيدوه على هاد الخليط وتنحركوه حتى كتمتزج لينا مزيان مع هاد الكيكه. في النهاية كنحصلوا على هاد الخليط اللي داير بحال هكا كيف كتشوفوا، هي الخليط هو طرخه شوية صافي. وكنديروه في المول اللي غادي ندخلوه للفران، وندخلوه للفرن مده نصف ساعة على عافية مهيله مهيله بزاف، ونبقاو صافي كنطلعوا عليه على حساب كل عاوتاني كل فران، كل واحد والفران تاعو. في النهاية تيكون الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا تيكون بحال هذا الشكل هذا، راه تيجي مفشفش وخفيف وزوين ولذيذ بزاف. نتمنى الوصفة تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش كالعادة ديروا لايك واشتراك وتشاركوا القناة مع الاصحاب ديالكم والاصدقاء. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.